نختم من عنابة، حيث تشهد شواطئ وسط المدينة إقبالا متزايدا للعائلات الباحثة عن الراحة والاستجمام، خصوصا خلال أيام عيد الأضحى المبارك في ظل الارتفاع المحسوس في درجات الحرارة. مزيد في تقرير زهير قشطن. بمناسبة عطلة العيد ومع الارتفاع المحسوس لدرجات الحرارة، فإن وجهة الكثيرين في عنابة الخلابة تكون إلى شواطئها الساحرة الجذابة. الجو ان شاء الله مليح، العائلات نطلع لفامي والجو مليح وبصحتهم، كل عام وهم بخير ان شاء الله. والله الاجواء ما شاء الله، تشوف مع الوليدات انا ربي يبارك فرحانين بهم، فرحانين بالعيد. قالوا لنا جيبوا لنا البحر، عم جاوا البحر يوسعوا فيه بالهم، يبدلوا في الاجواء. الحمد لله ما شاء الله، جو مليح عائلي، يعني بلاصتنا احنا نجيبوا الاطفال، بلاصه محترمه، عائلات. الإقبال لا يقتصر على أبناء المدينة بل يمتد إلى باقي الولايات، لأن في شواطئ عنابة تزداد حلاوة المناسبات. البحر والله ما شاء الله، أنا مانيش منا جاي باساج، جيت معايا العائلة الحمد لله، جينا كما جيت معايا الأولاد، أنا خاطر على جال الأولاد جينا نحوس الحمد لله. كيف جيت الجو؟ والله ما شاء الله ما شاء الله، الحال سخون، الناس راه يتعوم، عائلات ما شاء الله، جينا الاحترام، جينا القدر الحمد لله. رانا جايين من واتسوف، احنا جايين نعيدوا عندكم هنا ان شاء الله. العيد راهو ما شاء الله البحر، واجواء عنابه صفه خاصه ما نتحدثش عليها، عنابه راهي سبيسيال البحر 100%. بين متعة السباحة وهواية الصيد يقضي هؤلاء أروع الأوقات في حضن الشواطئ الرملية والصخرية.